ومريح لقلب الست كده وبيطمنها. ما تقلقيش، الشقة رايقة ولسه بخير، يا إما والله هيمرمطوكي كده هتتبهدلي. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين يا رب دايما وفي راحة بال، اللهم امين. طمنيني عليكي، عاملة ايه؟ يلي يومك بيبدأ من قبل حتى ما تفتحي عينك، بتروقي وتلمعي وتنضفي، بس فجأة تلاقي بيتك كأن في حرب قامت فيه. استني بقى كده، على فكرة انت مش لوحدك، الوضع ده بيحصل معانا كلنا في اوقات كتير جدا بنحس ان تعبنا طار في الهوا. عشان كده انا جايه النهارده اقولك على السر الحقيقي اللي بيخلي بيتك مكركب مهما نظفتيه. لان في ستات كتير بيكون في اعتقادها ان السر هو التنظيف، كل ما نظف كل ما بيتي ما يبقاش فيه اي كراكيب، فبناء على تفكيرها ده بتفضل شغاله ما بتفصلش 24 ساعه. لا، هو السر الحقيقي هنا في الطريقة اللي بتتعاملي بيها مع بيتك وحاجتك. عاوزاكي تسمعي الكلام اللي هقوله لك النهارده كويس جدا جدا وتركزي فيه. فلو بتعملي اي حاجة ما تعطليش نفسك ابدا، علي صوت التليفون على الاخر، حطي التليفون جنبك. بس قبل ما تحطي التليفون جنبك عاوزاكم تقولوا لي الاول ايه رايكم في لفه الطرحه الجديده بتاعتي، وكمان تسيبي لي لايك على الفيديو عشان حقيقي بيفرق معايا جدا جدا وبيشجعني جدا وبيدخل الفرحه جوه قلبي. تقولي معايا دلوقتي حالا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وربنا يجعلها يا رب في ميزان حسناتي وحسناتكم جميعا. يلا بينا نبدا في الفيديو على طول. في الاول كده لازم نكون متفقين ان عدو البيت الأول هي الكراكيب. عشان كده بيتك بيغرق لما بتشيلي حاجات وتقولي ممكن في يوم من الأيام احتاجها. هي نفسها بقى الحاجات دي اللي بتخليكي تفضلي تلفي حوالين نفسك من غير أي فايدة. جبتي في بيتك اير فراير، ميكروويف، خلاط جديد، تقومي عاملة ايه؟ مطلعاه من الكرتونة، والكرتونة اللي كان فيها الجهاز ده تقومي مطبقاها كده وحطاها تحت المرتبة، او حطاها زي ما هي في اي جنب في الأوضة. عندك طقم مفرش من اول الجواز اتهرى واتهربد، بس مستخسرة ترميه على امل ان يجي يوم من الايام ممكن تصلحيه، ممكن تجددي فيه، واليوم ده ما بيجيش ولسه المفرش مركون. محوشة كمية كبيرة من الشنط البلاستيك، مالية ضرفة مطبخ ولا مالية حتى درج كبير. الحل هنا بقى ان اي حاجة موجودة في بيتك وعدى عليها 6 شهور ايدك ما لمستهاش، يبقى الحاجة دي مكانها مش في بيتك ابدا. عاوزاكي من بعد الفيديو ده على طول تقومي تدوري في شقتك على 3 كراتين. اول كرتونة هتجمعي فيها الحاجات اللي المفروض هتطلع صدقة، حاجات سليمة ما فيهاش اي حاجة لكن ما بقتش لازماكي، ممكن تروح لحد تاني يستفاد منها او يستنفع بيها. فيها هدوم بقى، فيها تحف، فيها العاب، فيها شوزات، فيها طرح، فيها اكسسوارات، اي حاجة موجودة في بيتك سليمة لكن انت ما بقيتيش تحتاجي لها. تاني كرتونة هتعمليها للحاجات اللي المفروض خلاص مفيش منها امل وهتترمي. تالت كرتونة دي بقى هتتحط فيها كل حاجة موجودة في بيتك هتحتاج رص من الاول وجديد. وخدي بالك ان مش كل حاجة هتتحط في الكرتونة دي لازم تطلعيها وترصيها في الشقة. بمعنى مثلا انا سهى عندي 3 أو 4 مباخر، ماشي؟ المباخر كلها انا هاخدها ارصها في الكرتونة دي اللي انا طلعتها للحاجة، للتحف، لألعاب بقى، لأي حاجة، تمام؟ مش شرط المباخر اللي لميتها من الشقة كلها وحطيتها في الكرتونة دي اروح موزعاهم برضو في الشقة كلها، وانا اصلا في الاول وفي الاخر انا هستخدم مبخرة واحدة بس، الباقي محطوطين كده منظر ديكور. فعندك حاجات متكررة تخلي منها حاجة واحدة بس وتشيلي الباقي في الكرتونة دي. حتى هقولك على حاجة،
ما تحرقيش زهوة الحاجة كلها اللي عندك موجودة في البيت. تيجي انت التلات 4 مباخر انا موزعاهم في الشقة، بدخل الأوضة دي بشوف المبخرة دي وبشوف المبخرة دي وبشوف المبخرة دي، برغم ان انا بستخدم واحدة بس، مبخرة واحدة بس اللي بستخدمها، بس في فترة قصيرة جدا هلاقيني انا عندي مباخر بس كلها ادمت، انا عايزه مبخره جديده. اصبح ان النقطه دي هتفيدني في حاجتين، ان هبطل اعمل كركبه كتير في بيتي، وكمان هتخليني احافظ على فلوسي. كل حاجه بقى عندك في البيت حرفيا اتعاملي معاها بالطريقه دي. حاجات تخص الديكورات، ممكن ملايات، ممكن كوفرتات، يعني في حاجات انت لو خفتيها شويه هتيجي تطلعيها بعد كده تحسي فعلا ان الحاجة دي كأنها جديدة. الفترة اللي غابت عنك فيها دي خلت دماغك نسيتها، غير ما تكون محطوطة قدامك في الدولاب اذا كان ملايات مثلا او كوفرتات، كل ما تفتحي الدولاب انت ما بتستخدمهاش بس عينك شايفاها عينك شايفاها عينك شايفاها، فدماغك هتترجم لوحدها كده ان الحاجة دي خلاص ادمت. الكرتونة دي بقى حطيها كده في ركن صغير موجود في اي اوضة عندك، زي مثلا اوضة الاطفال، زي في اوضتك انتي، ورا باب، تحت تسريحة، المهم ان هي ما تبقاش متشافة قوي، بس تكون قريبة من ايدك عشان وقت ما تحتاجي منها حاجة او تبدلي حاجة في الديكورات تعملي كده في اي وقت وبكل سهولة. تاني حاجة مهمة جدا لازم تعرفيها وتاخدي بالك منها، ان كل حاجة موجودة في بيتك حرفيا ليها مكان. البيت بيكون مكركب لما الحاجة تبقى تايهة ومرمية شمال ويمين، انما لو كل حاجة في بيتي ليها مكان هاخدها ارجعها في مكانها في ثانية. اقربها المفاتيح اللي مرة تبقى على الترابيزة، مرة على السفرة، مرة في النيش، مرة مرمية على الكنبة ولا على الكرسي. ليه كل محتاج شاحن تليفوني او الهاند فري افضل الف في الشقة وادور عليهم؟ انا حطيتها فين، انا حطيتها فين، انا حطيتها فين؟ الحل بسيط جدا، بوكس صغير، حتة كرتونة صغيرة، او حتى طبق كده بلاستيك شكله شيك هيلملك كل حاجة من الحاجات الصغيرة دي اللي بنفضل نلف في الشقة عليها، وفي نفس الوقت هيكون هو اصلا البوكس ده شكله شيك، تحطيه على الجزامة، تحطيه على ترابيزة، في اي مكان يكون قريب من ايديكم بحيث تاخدوا منه الحاجة تستخدموها وترجعوها تاني. لازم تعلمي ولادك ان كل حاجة في البيت يليها درج يليها بوكس تتحط فيه. النقطة الثالثة بقى، ودي تقريبا اهم نقطة في الفيديو كله، هو انك تخلي حياتك عبارة عن دقيقتين. اوعي اياكي تأجلي اي حاجة صغيرة، لان التأجيل هو اللي بيخلي البيت، الهدوم، المطبخ، اي حاجة عبارة عن مقلب زبالة. والله العظيم ما في حاجة بتكسر ظهرنا الا الحاجات الصغيرة دي. دخلتي تتوضي الحمام يتنشف قبل ما تطلعي منه، لميتي غسيل يتطبق في ساعتها، صحيتي من النوم تشدي سريرك، قايمة من على الكنبة او على الكرسي عينك تيجي على الترابيزة اللي جنبك او في المكان اللي انت قاعدة فيه، المكان اللي انت قاعدة فيه في حاجة محتاجة تتاخد معايا وانا قايمة، في ازازة محتاجة تتشال، في كوباية، في طفاية، في لعبة، في اي كركبة كده محتاجة ان انا اخدها في ايدي وانا قايمة، طريقها في المطبخ او طريقها في الحمام او طريقها في الأوضة اللي جنب المطبخ، اخدها معايا على طول. اي حاجة تاخد في ايدك دقيقتين او اقل تعمليها في ساعتها، تعمليها في التو واللحظة. انت عارفة بالنقطة دي بالذات بيتك هيتروق ازاي؟ بيتك هيتروق بالمرة، بيتك هيتروق وانتي قايمة، بيتك هيتروق بالصدفة. ما بتحتاجيش وقت ما تروقي بيتك انك تخصصي وقت كبير تلفي فيه بس في الشقة عشان خاطر تلمي الكراكيب اللي منطورة في الأوض، في الصالة، في المطبخ، في الحمام. لا، انت كده كده اصلا لماها. فالقاعدة دي هتخليكي توفري وقت ومجهود كبير جدا فوق ما تتخيلي. بصي، عايزة اقولك على حاجة، 3 حاجات في بيتك اتحط عليهم حاجة واحدة بس هيجروا حاجة البيت كله. هما ايه؟ الترابيزة، السفرة، رخامة المطبخ. اتحط عليهم حاجة واحدة بس هتلاقيهم اتملوا كلهم حاجات متعرفيش جت امتى وازاي. انما لو ما تحطش عليهم ولا اي حاجة بيدوا منظر للأوضة او الصالة او الريسبشن نضيف ورايق،
والمنظر ده طبعا بيكون مريح لأي عين ومريح لقلب الست كده وبيطمنها ما تقلقيش الشقة رايقة ولسه بخير. الحل هنا برضو هو في لفة تاني صغيرة خالص قبل ما اخش انام. الوقت ده بالذات مخصص لحاجة واحدة، ان اي حاجة مش محطوطة في مكانها اخدها واحطها في مكانها. هتقومي من نومك على بيت رايق شكله يفتح النفس، حتى لو البيت ده محتاج يتكنس ومحتاج يتمسح ومحتاج الفرشة شده عشان خاطر اغسله ومحتاج الملايات تتغير وي وي وي. كفاية انك هتقومي من النوم تبدأي في تنظيفاتك كاملة من غير ما تقعدي في الأوضة الأول وقت كبير جدا تلمي بس في الكراكيب عشان تسلكي لنفسك ان انتي تروقي وتنظفي في الأوضة. لأن عمر ما واحدة هتقوم تكنس السجادة وهي مرمي عليها مثلا لعب، عمر ما هينفع أمسك رخامة المطبخ أصبنها كويس وهي محطوطة عليها أزايز وكوبايات وحلل وطباق وغطيان ومعالق وي وي وي، ما ينفعش. إنما أنا لما الكركبة من قبلها بيوم بالليل يبقى هخش وابدأ فورا. ستات كتير جدا بتقع في غلطة بعدين بتخنق بيتها، وهي ايه؟ شراء اي حاجة حلوة عشان بس عليها عرض، طقم كوبايات، طقم صواني تقديم وهي اصلا عندها طقمين و3، مفارش، ملايات، ديكورات، وتبقى فاكرة كده ان هي ناصحة وبتنتهز الفرص والعروض وبتجمل بيها شقتها، ما تعرفش ان الفرص والعروض دي هي بتخنق بيها شقتها. للأسف الكلام ده غلط جدا جدا، لانك مع الوقت هتلاقي نفسك انت قاعدة في محل روبابيكيا، ولان الحاجة اللي فيه كلها بفلوس فمش قادرة تطلعي منهم حاجة. فالقاعدة هنا اللي هتمشي بيها، وفعلا أنا لما مشيت بيها ارتحت جدا جدا، وهي إن حاجة قديمة تطلع من بيتي وقتها أبقى أدخل فعلا حاجة جديدة بيتي. ولو نويت في يوم من الأيام إن أنا أشتري حاجة جديدة أكون حاطة في دماغي كده إن وأنا مروحة بالجديدة لازم في نفس الوقت هخرج قديمة. فها الحاجة اللي انت ناوية تجيبي مكانها جديد تستاهل فعلا ان هي تخرج ولا لسه شوية؟ لو لسه شوية يبقى فلوس الجديدة دي هتترمي منك في الأرض، يبقى بلاش أحسن. نقطة مهمة جدا جدا بتفوت ستات كتير قوي وبترجع بعد كده تعاني وتشتكي وتعيط بالدموع، وهي ان بيتك مش مسؤوليتك لوحدك. البيت بيتك انتي وجوزك وعيالك. لو شلتي وعودتي كل اللي حواليكي انك بتشيلي كل حاجة لوحدك يبقى هتتعبي، ويبقى دورك في البيت يقتصر على الخدامة. ولادك وجوزك لازم يتعودوا على شيل المسؤولية في البيت، يا إما والله هيمرمطوكي كده هتتبهدلي. ولادك خلصوا لعب يلا روقوا، قاموا من النوم شدوا سرايركم، خلصوا أكل وانتوا قايمين تغسلوا ايدكم شيلوا الأطباق دي معاكم. جوزك شرب كوباية الشاي يشيلها وهو قايم، طفاية سجاير ياخدها معاه وهو قايم يفضيها مثلا، هدومه اللي بيقلعها وهو لسه جاي من الشغل ما تترميش على بوف ولا على كرسي ولا على حرف السرير، لا تتعلق على الشماعة. مش عيب أبدا انه بعد ما ياكل او بعد ما كلكم تاكلوا يشيل صينية الاكل وهو قايم، لقى ازازتين مية ممكن يملاهم، الكلام ده ما يعيبهوش ابدا. مش هقولك تعودي جوزك على كده بالامر لان مفيش راجل بيجي بكده ابدا، بس حاولي توصلي له الفكرة واحدة واحدة انك كده بتعني، انت بتشيل عني، انت بتكسب فيا ثواب. وبالراحة جدا وبكل هدوء هتلاقيه هو من نفسه بيجي منه. مفيش حاجة ابدا اسمها انا هسيب مكاني او انا هرمي حاجتي وكده كده في واحدة بتلف ورايا وبتلم البيت. لا معلش بقى، احنا عايشين في بيت مش عايشين في زريبة. طب انت عارفة ايه الحاجة اللي بتخلي بيتك زريبة فعلا؟ الهدوم اللي ولا هي نظيفة ولا هي متوسخة، يعني مش قادرة ترجعيها الدولاب ولا قادرة تحطيها في باسكت الغسيل اللي في الحمام. هقولك زي ايه؟ طرحة مثلا لبستيها مرة، بيجامة نمتي بيها وقمتي قلعتيها، الخمار او الاسدال
اللي بتحطيه عليكي وقت ما حد يجي يخبط على بابك مفاجئ وتروحي لابساه. في حاجات كتير في البيت عندنا ولادنا او جوازاتنا ممكن يلبسوها مره ويحطوها على الشماعه وبعد كده ما يبصولهاش تاني. الهدوم دي بقى مش شرط تكون موجوده على الشماعه، لا انت ممكن تلاقيها في اي مكان في الشقه، على كرسي، على بوف، على سرير، خربة الدنيا. الحل هنا حاجه واحده بس، ان الهدوم دي تفضل على الشماعه 3 ايام. 3 ايام مفيش حد جه جنبها، بلم الهدوم دي كلها على بعضها وبحطها في الغسالة مع بعض نص دورة. تعملي اللي هي الدورة 30 دقيقة بكمية مسحوق قليلة خالص، لان زي ما قلتلك الهدوم دي ولا هي متوسخة ولا هي نظيفة، فعارفة اللي هو بس ايه، بنغير ريحتها كده وبنشيل من عليها ترابة بس كده، وبتتنشر وتاخديها تطبقيها على طول وتحطيها في الدواليب. انت عارفه انا لما عملت الموضوع ده انا فعلا قدرت اسيطر على الهدوم اللي بتكون مرميه في كل مكان في الشقه وما ببص لها. اوديكي انت فين؟ في الدولاب ما ينفعش، اتلبست في الغسيل المتوسخ احطها مع الغسيل المتوسخ مش هين عليا، ما هي نظيفه، يا اما هفضل ركناها كده على الدولاب لان في اولى متوسخ احطه مع الهدوم في الغساله عاوز يتغسل. فالحل هنا الاخير فعلا اللي ريحني لما بقيت اجمع الهدوم كلها دي مع بعض واحطها حتى في الغساله وخلاص كده انا نهيت عليها كلها. اتعودي على روتين في حياتك، روتين اسمه ال15 دقيقة قبل النوم. ال15 دقيقة دول والله العظيم نعمة كبيرة جدا، هتحسي بقيمتهم فعلا لما تصحي من النوم تاني يوم الصبح. المطبخ بتاعك متبقي فيه حبة مواعين من العشاء، اعمليهم على طول وانت واقفة. المخدات بتاعت الانتريه ولا الركنة منعكشة كده ومش متظبطة، لا ظبطيهم على طول. المفارش مش متظبطة ظبطيها. العاب منطورة لميها. اي حاجة مش في مكانها خديها وحطيها مكانها على طول. هتقومي الصبح وانتي هادية وبيتك هادي، تبدأي مع نفسك يوم هادي، يوم من غير توتر. انا ورايا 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 ورايا، وقايمة من النوم عيني مش شايفة الا نعكشة وكركبة، ودي اكتر حاجة تخنق اي ست وتخليها كفيلة تبقى قايمة من النوم مش شايفة قدامها كده جري على شقتها. وعلى فكرة برضو عايزة اقولك على حاجة، موضوع الكراكيب ده ساعات بيعظم لك الامور، بيضخم الامور. يعني في اوقات كتير لما كنت اسيب الشقة كده وانام اللي هو خلاص مش قادرة وفاصلة، مع ان الموضوع بسيط، يعني لو لميت الحاجات دي قبل ما انام هتبقى الموضوع بسيط خالص مش هيتعبني. اقوم من النوم شايفة المنظر، يا لهوي ايه كل ده، كل الحاجات المرمية دي، ده انا عايزة اطبق ومواعين وكركبة. لا الموضوع كبير، الموضوع كبير. هو اصلا مش كبير ولا حاجة، بس هتلاقي نفسك دخلتي في دوامة اللم والتنظيف والمطبخ وعمايل الفطار وعمايل الغدا وحاجات عايزة تعمليها من اليوم الجديد ومتراكم حاجات من اليوم اللي قبله. دخلتي في دوامة هتخليكي مطحونة من اول اليوم لغاية اخره. عشان كده بقولك ال15 دقيقة دول اسمهم دقايق الانقاذ. مش معنى كده اني بقولك لازم بيتك يكون رايق ومتستف زي البيوت اللي بنشوفها على الميديا، لا دي بيوت ما بيتعش فيها، دي بيوت للتصوير فقط. انا بصراحة ما بشوفهاش الا استوديوهات للعرض. بصي اصل ده بيت اللي عايشين فيه هم مش ضيوف هيقعدوا متمسمرين مكانهم، مش هيقوموا مش هيتحركوا مش هيستهلكوا. اي بيت طبيعي فيه روح فيه اولاد لازم يكون فيه حركة، يعني نفسيتك ما تتعبش عشان مثلا ركن واحد في أوضة القعاد متبهدل أو حتى أوضة القعاد كلها متبهدلة. هي أوضة القعاد أو أوضة الجلوس معمولة أصلا عشان قعدتنا إحنا وعشان استهلاكنا وعشان باقي الشقة تفضل نظيفة. يعني ما تفضليش تقومي مخصوص من مكانك كل دقيقة عشان تلمي، عشان تسيطري على أوضة القعاد، عشان خاطر تكنسي، عشان خاطر تلمعي. العيال جايبين كام لعبة كده وبيلعبوا بيهم حواليكي، لا بلاش ما ينفعش لموا بهدلتوا الدنيا. لا تيجي بس على الأوضة دي مفيش أي مشكلة، بس الشقة كلها تكون نظيفة ورايقة. وبعدين خلي هدفك إن بيتك يكون مريح، مش بيت مثالي. هنقول مثلا
خلي 80% للنظافة. حلوة قوي، مش عايزة اكتر من 80% دول، وخلي 20% للنعكاشة شوية، للضحك، للعب، للهزار. عايزة اقول لكم على فكرة برضو عملتها من قريب وعجبتني جدا جدا، اني خليت عندي صندوق ذكريات. دايما كان عندي كده حبة ورق وحبة كروت، حاجات كده معينة احب احتفظ بيها، بس الحاجات دي انا مش عارفة احطها فين. دايما الاقيها حاطها في درج التسريحة، بس مش عاجبني شكلها في درج التسريحة، زنقها شمال زنقها يمين. لا، زي مثلا هقولك ايه، اول جواب كتبهولك مثلا ابنك او بنتك، اللي هو مثلا كلمة ماما، او رسم قلب وجواه كلمة ماما، او رسم لك رسمة مثلا، اللي هو اول حاجة بيعملها مثلا عيالنا، اول حاجة بيعملوها، فحابة ان انت تحتفظي بالحاجة دي قوي. فخلي عندك بوكس كده او صندوق صغير، ما يكونش كبير، لان لو كبير هيتملي حاجات كتير على الفاضي. واحتفظي بحاجات يكون ليها ذكرى مميزة قوي، الحاجات اللي كل فترة هتكون طويلة شوية، تلمي ولادك حواليكي وتفضلي تفرجيهم عليها وتحكي لهم مناسبة الرسمة دي او مناسبة الصورة دي ايه. بيتك لازم يكون مكان لراحتك مش لتعبك. انا عاوزاكي تبدأي بواحدة بس من النقط اللي احنا اتكلمنا فيها النهاردة، وشوفي انتي ولاحظي الفرق بنفسك قد ايه بيتك بقى مريح وبقى هادي، وهتحسي فعلا ان هزمة بيتك بقت خفيفة وانتي بقيتي انسانة مرتاحة. لو عجبك الفيديو اوعي تنسي اللايك والشير والاشتراك في القناة لو مش مشتركة فيها، وعاوزاك تكتبي لي دلوقتي حالا في الكومنتات ايه هي اكتر نقطة دخلت دماغك واقتنعتي بيها وحسيتي ان هي فعلا هتفرق معاكي، وناوية ان شاء الله بعد الفيديو على طول تبدأي بيها. بس كده، هو ده كان نهاية فيديو النهاردة. يا رب يكون عجبكم، يا رب يكون فاتكم جدا في حياتكم. اشوفك ان شاء الله في فيديو جديد، وانتي احسن واشطر ست في الدنيا كلها. ويلا سلام.